بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع إنك بالوادي المقدس طوى صدق الله ربنا الأعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت به وقضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، ولا تقطعنا عن أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ومن جودك وفضلك وكرمك نطلب يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر من نصر المسلمين، اللهم كل إخواننا المسلمين في سوريا وفي جميع البقاع الأرض يا رب العالمين، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا رب العالمين، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنهم يا رب العالمين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالمفسدين، فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم اقضي حوائج المسلمين في كل مكان يا رب العالمين، اللهم شافي مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم ارحمنا فوق الأرض، وارحمنا تحت الأرض، وارحمنا يوم العرض. اللهم ارحمنا إذا بلي جسمنا، اللهم ارحمنا إذا درس قبرنا، اللهم ارحمنا رحمة تنجينا من عذابك ومن غضبك يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لله الفاتحة.